السلام عليكم خاوتي، ما تنساوناش بال like، واللي حاب يشترك في القناة تاعنا البسيطة يشترك. يعني شوفوا علي بن شيخ، شوف ال double discours هذا. شو واش قال لك؟ قال لك انا même يجي entraîneur جديد ما نديرولوش la pression، même ما يروحش كاس العالم، كاس افريقيا ولا، ما نديرولوش la pression، خلوه يخدم. بصح جمال بالماضي علاش من 2019 انت طايح عليه؟ جا 2019 ياك هكذا، وعلاش من 2019 ما خليتوش يخدم؟ اسمع واش قال، ها اسمع. ازهر بلي même بعيد الشر على هذا الشيء، هذه كرة القدم، انا ما نديروش pression. ما نديروش pression. لازم له au moins minimum 4 سنين، un mandat olympique، باش ننجم نحاسبه وخلي له الوقت وخليه يخدم. سمعتوا؟ وعلاه منكر هذا؟ علاه جمال بالماضي جا من 2019، من 2019 وانتم تتبعوا فيه، هو محرز كاع كاع، تسمى كي يجي يهضر ما يروحش coupe du monde normal.